بمكان على الأرض في الطبيعة الساحرة من جبال، شلالات وحقول خضراء. جزيرة بالي بإندونيسيا، هذا المكان الرهيب بيجمع بين البساطة والفخامة، الحياة الريفية وحياة المدينة. بيجوها الناس من كل بقاع الأرض ليعيشوا فيها تجربة مختلفة، ولكن هالجزيرة فيها مكان مخبى. جينا لمكان مميز بجزيرة بالي وفينا نقول بالعالم، قرية اسمها بنجلي بوران. Penglipuran is considered the cleanest village in the world. رح نفوت ونستكشف السر اللي خلاها واحدة من أنظف القرى بالعالم. قرية بانغليبوران مأخوذة من كلمتين بانغيلينغ بورا. بانغيلينغ يعني ذكرى، بورا يعني المعبد. صنفت United Nation World Tourism هذه القرية بأنظف القرى بالعالم. خلفنا المعبد الرئيسي من هذه القرية. الهندوسيون في بالي هم يعبدون الإله الواحد، هم يسمون هذا الإله بسانغهيانغ ويديواسا، بالعربية الإله الواحد، وعبادتهم بتقديم القرابين 3 مرات في اليوم. فالهندوسيون هم يعتقدون بأن الناس هم مفسدين في الأرض، فللحصول إلى السعادة هم لازم أن يمتثل ب3 أمور: معاملة مع الإله، والمعاملة مع الناس، والمعاملة مع البيئة. لما بنوا هذه القرية هم يقسمون هذه القرية إلى 3 مستويات. احنا حاليا موجودين فيه هو معبد، يعتبر أن المستوى الأول هو مقدس، والقرية موجودة في المستوى الثاني. في المستوى الثالث نسميه نستا بالعربية، يعني هو الأسوأ وأسفل وأدنى. في كل قرية هذا الشيء لازم يكون موجود. إذا مثلا عندهم فرح بيرنوا 3 رنات بالجرس، تقريبا مثل هذا. إذا عندهم عزاء بيرنوا رنتين مثلا. يس. حتى البيت مقسم إلى 3 مناطق. 3 مناطق. المنطقة الأولى لازم يكون فيها معبد. المعبد في المنطقة الأولى دائما، والمنطقة الثانية السكن، والمنطقة الثالثة هم يربون الحيوانات هكذا. وحاليا احنا موجودين في المنطقة الأولى اللي هي المعبد. هذا هو معبدهم. شوفوا المعبد يا جماعة، بيكونوا معبد صغير. حاليا احنا موجودين في المنطقة الثانية من البيت. بيستخدموا البامبو ببناء البيوت، فشفنا هيك الأسقف، هيك مداخل البيوت، وحتى المطبخ اللي فتنا عليه كمان مصنوع من الخيزران. هون مكان ما بيربوا الحيوانات اللي هو الجزء الثالث من البيت. في بهالقرية 277 بيت كلياتهم على تقريبا نفس التصميم. فيكم تقولوا القرية لازم يكون فيه على الأقل بنجر واحد، يعني قائد الاجتماع. إذا في أحد يتوفى سوف يجتمعون هنا، إذا هم يريدون أن العرس هم سوف يعقدون، والرقص سوف يعقدونه. منيح يا جماعة إنه جينا الصبح، وبالفعل يعني أنصحكم إذا بدكم تجوا لهي القرية تجوا بكير، لأنه شوف هلا صارت الساعة 10، كمية الناس اللي واقفة عند المعبد هائلة. طبعا بتجي لهون كمان رحلة مدرسية، فبيكون كتير زحمة. لحتى تستمتعوا عن جد بهي القرية حاولوا تجوا الصبح بكير الساعة 8 أول ما تفتح القرية، لحتى هيك تستمتعوا بالأجواء وبالهدوء وبالجمال تبع هاي القرية. أيوب رح يفوتنا على البيت المميز في القرية، يمكن أغنى واحد، ممكن من الأغنياء. من أغنياء القرية، يعني بيته كبير. على فكرة هم عايشين من السياح. طبعا بيوتهم فاتحين داخلها متاجر، فهون بيأجروا اللبس البالي التقليدي. هنا ماذا يوجد يا أيوب؟ هذا بيت عائلة ثانية. من داخل من ضمن البيت. هذا شو؟ هذا المطعم. في هون بهذا البيت فاتحين بقلبه مطعم. فشوفوا هون حاطين طاولات وكراسي، بيجهزوا القرابين داخل المطبخ. شوفوا هي كلياتها قرابين. الحمد لله بكثرة السياح الذين يأتون إلى هذه القرية يوميا، هم متشكرين، يعني يشكرون بمجيء السياح. هم يوارثون هذه العادة إلى الجيل المستقبل، وهذا تحديات. هم يوارثون ويعلمون الجيل المستقبل، يعني أحفادهم وأبنائهم
للمحافظة على النظافة. Okay, this one maybe is better. This one, yeah. Yes. عاطي جمالية يعني، خصوصا لبس البنات كتير حلو. حتى التنورة هيك ستريتش فمريحة بالحركة. عاملين المعبد بشكل كتير كبير وما بيدخلوا للبيت من خلال باب المعبد، لا عاملين هيك طريق ضيق فاتحينه وعندهم مدخل لبيتهم من جوا، يعني مفضلين حجم المعبد عن البيت. سكنت الناس هاي القرية قبل 700 سنة بالقرن 13 وبلشت السياحة فيها بعام 1950. كشكل البيوت بس تمشوا داخلها هيك كل البيوت على صف واحد، وقدام كل بيت مزروع فيه الزهور والنباتات الصغيرة اللي هي كزينة. من الفواكه المعروفة دوريان. طب فينا نجرب هاي الفواكه؟ ايه ممكن نجرب. وهذه الفاكهة عندها رائحة كريهة لكن طعمها حلو جدا. كيف أعبر هذه الفاكهة يعني؟ رائحة جهنم طعم الجنة. اوه رح نجربها عندهم بقلب البيت، كمان حاطين طاولة وكراسي داخل البيت. عن جد حبيت هيك السيستم تبع القرية حلو. ريحتها مثل الثوم، حتى طعمتها مو طيبة يعني عادية. كما قلت لكم هذه القرية موجودة من القرن الثالث عشر. الملك في ذلك الوقت أعطوا سكان بايون قدي هذه المنطقة ليبنوا القرية هنا. هم معروفين بأنهم مطيعين بالعبادة، فكل يوم العيد الملك يناديهم للعبادة إلى المملكة في ناحية بانغلي. الملك أعطوهم الأرض في هذه المنطقة وبدأوا بنوا القرية في هذه المنطقة لتكون أقرب لمكان نعم الملك. نعم صحيح. هي قصة بناء هاي نعم القرية. صحيح. هدول اللي موجودين الأسقف تبع البيوت من شو مصنوعين؟ سقف مصنوع من البامبو، وبعض الجدران أيضا مصنوع من البامبو، والمطبخ دائما مصنوع من البامبو. في هذه القرية عندهم قانون ممكن يكون غريب لبعض الناس. في هذه القرية لا يسمح أي واحد أن يتعدد في الزواج. إذا في أحد يتعدد أكثر من واحدة كان سوف يطردونهم إلى القرية الثانية أو إلى المستوى الأدنى، إلى النستا يعني أسوأ المستوى. هذه هي. حوالين هاي القرية في غابة الخيزران، فجينا هلأ لحتى نتمشى داخل هاي الغابة. شجر البامبو عامل في للطريق. أيوب بدي أسألك سؤال. اسأليني. ليش أول ما فتنا لهيك لقلب الغابة حسيت إنه الجو شوي صار أبرد؟ لأن البامبو يبرد الجو. فبالفعل يعني هو الغصن بارد، مشان هيك نحن أول ما فتنا لقلب الغابة عن جد من الباب يعني حسيت هيك الجو صار أبرد، لذلك يستخدموه للبناء. نعم لذلك يستخدموه للبناء للسقوف خصوصا. للأسقف عشان يمتص نعم. الحرارة في صحيح. الصيف. عن جد المنظر كتير حلو، والممشى اللي عاملينه ممشى خشبي، وهيك بس تفوتوا لقلب الغابة بتحسوا بشعور رهيب لأنه أغصان البامبو عالية، فبتعطيكم هيك إحساس إنه شيء هيك عظيم. تاني مرة لإلي ببالي، أول مرة كمان كان موجود أيوب، كان هو مرشدنا السياحي، وهي المرة الثانية بسبب إنه لغته العربية جدا طلقة، يعني بيحكي اللغة العربية بطلاقة. بالفعل بحس إنه أفضل مرشد سياحي بيتكلم اللغة العربية يا أيوب. متشرف. والله يعني شوف لغتك واضحة ومفهومة. في عالم بتحكي عربي هون بشكل عام بإندونيسيا وبغير دول بيتعلموا عربي، بيحكوا عربي، بس بيكون العربي تبعهم مكسر لدرجة إنه نحن بس نسمع ما بنكون عم نفهم شو عم يحكوا، ولكن أنت لا، بتعرفان الكلام وعرفان الحكي ونطقك للكلام. أصلاً أنا خجول، يعني أخجل بلغتي العربية. لا بالعكس والله صدقني بالعكس أبداً، لغتك العربية جدا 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 مفهومة. متشرف. أكبر منتج بامبو في هذه الجزيرة من هذه الناحية، ناحية بانغلي، ونصدر لكثير من الدول، ونصنع الحرف اليدوية، نصنع البيوت من البامبو ونصدرها إلى العالم. يا جماعة هي الكافيه اللي هلأ فايتين لإلها هي لنفس الشخص يلي حكينا معه بقلب بيته، وقعد يحكي لنا عن الحياة بهاي القرية. عن جد برودة عالية جدا، يعني إحساس ما عم بقدر أوصفه، كثير حلو. يمكن هذا أبرد مكان ببالي.
غابات البامبو يعني بحسسوك إحساس كتير حلو قبل ما توصل على الكافيه. هلو، شكل الكافيه كتير حلو هيك، عاملين مجموعات من شجر البامبو طالعة هيك بالنص، فشكل الكافيه جدا جدا حلو، مطعم وكافيه سوا. بالفعل الجو هون كتير حلو، وهيك درجة الحرارة منخفضة، قعدت هيك مستمتعة كنت بالكافيه. أهل إندونيسيا تقريبا 98% منهم مسلمين، فهن بيتعلموا اللغة العربية مشان يقروا القرآن. أيوب هو من سكان جزيرة بالي، رغم إنه بالي ما كتير فيها مسلمين، أغلبها هندوسيين. تمام، فأنت هلأ بدك تحكي لنا أول شيء كيف تعلمت اللغة العربية؟ أنا درست العربية في المدرسة الإسلامية بجزيرة جاوا، مو جزيرة بالي، جزيرة ثانية. ودرست العربية علشان أتعلم العلوم الدينية الإسلامية. ممكن 70% من المسلمين في إندونيسيا حتى لو ما بيحكوا عربي، حتى لو ما بيحكون عربي يقدرون أن يقرأوا القرآن. نعم، لكن لا يفهمون المعنى. جزيرة بالي فيها عدة براكين، وأشهرهن بركان جبل باتور. جنب بركان باتور في بحيرة، وحوالين هذه البحيرة في ينابيع لمي كبريتية، فالمنظر من هون كتير حلو.